مرض الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم ممكن يؤدي إلى العديد من الأمراض، أمراض المخ والأوعية الدموية وأمراض القلب. وكتير من المرضى اللي عندهم ضغط دم مرتفع أو سكر وبياخدوا أكثر من دواء عشان يسيطروا على أعراضهم ديت ما بيستجيبوش إذا كان عندهم مرض الشخير واختناق التنفس. والحاجة الجيدة بالنسبة للمرضى دولت لما بنجري لهم هذه العمليات الجراحية مستوى ضغط الدم بتاعهم بيقل جامد والسكر بيتحسن والأدوية تحافظ على مستوى المرض بشكل أقل. إذا كنت تعاني من الشخير أو أحد أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم فابعت لنا استفساراتك وهنرد عليها بالطريقة المناسبة في أقرب وقت.